نظامك بنص الغابة. ما بعرف شو. شو نعمل؟ شو بدنا نعمل معه؟ أنا عندي الحل. شلون؟ امشي معي. قوم الحقنا. خير خير خير. مين هذا الممسوخ؟ وين؟ هذا هو اللي راح يساعدنا، خلينا نفوت لعنده قبل، خلينا نتخبى عنده. لك خير خير خير، شو صاير معكم؟ لك خير. اخ شغلة بسيطة وما في غير انت بتقدر تحلها. ما شكله هالشكل. والله وانا هيك عم بقول مثلك. ولك انا؟ ولك انا معروف بكل المنطقة، ما في شيء بيصعب علي، هاتوا شو في عنكم؟ كنا مارقين من هون فركض ورانا، احذر شو ديناصور. لأنه ما في غير انت بتقدر تخلصنا منه. الله لا يوفقك، ايش شايفتيني هولاكو؟ طيب بس اروح اجيب لكم شاي وانا برجع، ما بطول. تمام؟ راجع لكم، برجع لكم ما بطول. ابوه. الله لا يوفقك، ما بيجي منك غير وجع الراس، الخيمة راحت.